السلام عليكم الحباب، مرحبا بكم معنا في ليبيزود جديد تاع اليوم. الوغ واش راكم دايرين فيها؟ باسكو انا فرونشمون مانيش كاع نقدر نجيبها غير فيفا 18. داير اجوتيوني من بعد نصرفكم. اجوتيوه باش نتوما تعطيوه الطريحه. بون لو سوجي تاع اليوم هي لانتيليجونس ارتيفيسيال. اذا ما تعرفوش شنو تبعوا معنا. جو سي با نتوما مي انا ديك نسمع لو تيرم اي ا ولا انتيليجونس ارتيفيسيال يجيني في راسي ديريكتومون لو فيلم هذا ولا تو سامبلومون هذا بور لانتيليجونس تاع لي روبو. اي بور تيرميني هذا باسكو البروغرام اللي كان يستعملو توم كروز في الفيلم هذا هبال. جوستومون لانتيليجونس ارتيفيسيال هادوما كاع وهو دومين كبير بزاف يخص الانفورماتيك الرياضيات لا نيروسيونس ومام الفلسفه. ليا سي ان انسومبل دو تيوري اي دو تكنيك اللي يخليوك تصنع اون ماشين اللي حتسيمولي لانتيليجونس، يعني تولي تخمم كيما بنادم. لي راهي تطورت بزاف وراح سيغمون تسمعوا بالديب ليرنينغ لاسيستون بيرسونيل وهادوم كاع تابعين لانتيليجونس ارتيفيسيال اللي راهي دارت تطور كبير لي دانيير زاني. ليا نو سو ليميت با لانفورماتيك باسكو كاع حبوا يكسبلوتيوها، دوكا راهي جازت ميم دو كوتي دو لا ميديسين لارمي وحتى جوجل et Apple veulent l'utiliser. Et dernièrement, même les réseaux sociaux, دخلوا فيها كيما Facebook. De nos jours, les géants du web كيما Google, Apple, Facebook ولا حتى Amazon راهم en pleine bataille تاع شكون يكون عنده un coup d'avance في الدومين هذايا. دايوغ دوكا راهم لا كورس تاع شكون يشري ستارت اب سبيسياليزي في الدومين هذا. هذا اقتصاد جديد ومع لاسيستون بيرسونيل ولا ريكونيسونس فاسيال اللي كيما ابل استعملوها في النوفو سمارت فون تاعهم، لي جيون دو ويب كاع راهم دايرين انفستيسمون ولا حق 900 مليار دولار. Justement, parlant d'Apple, les prochains téléphones تاع les grands constructeurs كامل راح تخرج فيهم une présence quasi totale ولا juste partielle تاع l'intelligence artificielle كيما لو dernier Huawei Mate 10 ولا même le Google Pixel 2. والانتيليجونس ارتيفيسيال راهي ميم حاضره في لا روبوتيك. كيما شفنا في ليبيزود تاع كليك سبيسيال روبوتيك كاين لو روبو صوفيا اللي تهدر رياجي غراس ا لانتيليجونس ارتيفيسيال كيما راكم تشوفوا في هاد لا فيديو الجديده تاعها. هكذا ومازال ليفوليسيون تاع لانتيليجونس ارتيفيسيال راهي غير تكبر. L'intelligence artificielle est بعيدة باش تلحق واش كنا نشوفوا في لي فيلم، مي راهي تافونسي تري رابيدمون. دايوغ كاين سارتان سيانتيفيك اي اندستريال كيما بيل غيتس اي ستيفان هوكينغ راهم خايفين من ليفوليسيون تاعها. وراهم خايفين مع الوقت يكثر الشوماج والبنادم يرامبلاسيوه الماشينات ولي سيبورغ، ومن بعد يجيو لي سيبر غير ويجيو دي سيبر توور ايتترا. مي دوطخ راهم يشوفوا فيها انديسبونسابل بور لافونيغ تاعنا كيما دوكا في لا ميديسين تقدر دير ان دياغنوستيك كومبلي اون كيلكو مينوت ويعطيك ان ريزولتا ايبر بريسي. جون جود احصائي انجليزي راهو يشوف باللي البنادم راح يصنع ماشينه بلوز انتيليجونت كو لوي، والماشينات هذوم حيزيدوا يصنعوا ماشينات بلوز انتيليجونت. بون نتمناو باللي البنادم هو اللي راح يتحكم في هاد الماشينات. Comme il fallait s'y attendre, le 4 octobre les fêtes, Google a présenté plein de produits, la plupart ferment l'intelligence artificielle qui met les caméras, les téléphones ou les casques. D'ailleurs, le produit c'est un casque qui permet de la traduction de 40 langues étrangères et en temps réel. Ou la deuxième invention, c'est le robot avocat اسمه Ross, il travaille في الكابينة Baker Hustler ويجري les affaires تاع les entreprises اللي راحوا en faillite. بصح ماشي هو اللي يطلع في لابار، يكونساي au maximum les avocats تعطيهم les informations, les détails ويقدر مام يتطور مع الوقت باش يولي plus précis et plus efficace. يعاونوا بلوس. ونكملوا avec un dernier exemple parce qu'il faut savoir بلي كاين بزاف. même Facebook تستعمل l'intelligence artificielle في ماسنجر. وديتيكتي لك في لا كونفرساسيون واش تسحق على حسب واش راك تحكي. باغ اكزومبل يقدر يبروبوزي لك ان تاكسي ولا اون ترانزاكسيون ولا ميم يبروغرامي لك ان رونديفو في لاجندا ومعمره لي زوبسيون على حسب واش تحقوا. ما نسيناكمش كيما كل ايبيزود يا ان كادو ا غاني، ما عليكم غير تريبونديو على لا كيسيون سويفونت. واسمو لو روبو اللي هضرت عليه في هذا الابيزود. لانتيليجونس ارتيفيسيال راهي غير تطور ولي غراند انتربريز فهموا وراهم يكسبلوتيو فيها افون. دايوغ كاين بلان دو روبو دوكا اللي ولاو يخدموا دي زارتيكل ولا ميم يديسينيو دي طابلو، تيماجين. وحنا في كليك راه بحال رومباسيونا لي روبو خلاص حبا. واش نديرو اخرى؟ اونفان بريف، شوفوا معنا هاد لا فيديو سي ان روبو اللي يلعب موسيقى مع ان هيومان، بزاف شابه لا فيديو. سلام.